السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم درت واحد العراضه ديال الكتوفه ديال الغنمي، عراضه ديال العيد. كيف ما كتعرفوا عليا ديما كنوجد بنهار قبل كلشي اللي غنقدر، كنقي الخضرة كنديرها في الماء، كنغسل اللي غيتغسل، الماء اللي غنخدم بهم حتى هما كنجبدهم. نتوما هنايا غسلت الخس، بروكولي وهذاك الشيء غسلته، القزبور، زعلوك ودنجال شويتهم صافي. لا غد لي فورت داكشي ودرتهم دابا منين تفاروا وبردوا، درت لهم الشرموله ديال الثومه والقزبور والحامض والبزار والملحه صافي. وهذا ودرت لي غيدار بحال البروكولي واللوبيا ما دوزتهمش في الفران يتسوطاو. بالنسبة للشلاضه مع دابا الصيف والحال سخون، من الاحسن كنفضلها كشلاضه ما ممياش، ماشي ديك الشلاضه ديال قطع داكشي مع مطيشه وهذا حتى هي زويونه، غير انا كنفضلها في الصيف هكاك. ايوا انا من بعد ما وجدت الطبق ديالي كتوفه شرملتهم بالليل وصيفطتهم للفران صافي. يعني طابو في الفران ودرت جوج طباصل، انا كيبانوا الطباصل كبار كيبان داكشي صغير، شنو حيت الطباصل عندي كبار ديال 3 دجاجات هما اللي خدمت به، ديال ماشي 3 كيزو 4 ديال الدجاجات الطباصل، داكشي باش جاو بحال هكا راهم كبار غير في الفيديو ما عطاهمش حقهم. هنا درت هذيك الطبلة اللي عندي في الكوزينة حطيتها حتى هي في الصالون، ديك الطويلة ديالي صافي. حطيت دوك المرافقات، اصلا ما كناش كثار يعني كانوا العيالات شي 5 الناس والرجاله شي 6 الناس بالدراري وكلشي، يعني ما بغيت نفرق وصافي. تهلاو.